حاجات صعبه زي ارتفاع سعر برميل البترول عن ما هو كان موجود في الموازنه من $55 تعدى في بعض الاوقات ل $80. اسعار الفايده العاليه، سعر الدولار اللي كان موجود في الموازنه 16 تطبيق العمل بتاعها كان موجود وما زال انه 17 و7 و17 و8 بالاضافه الى انه بطبيعه الحال وانت بتنفذ الموازنه مش كل المعطيات او مش كل المؤشرات او الاتجازات بتاعت الموازنه بتتحقق. يعني ممكن تبقى حاطط ان في ايراد معين هيجي ما بيجيش، او ما كنتش عامل حسابك في مصروف معين بتبص تلاقيك بتصرف اكتر. يعني شفنا انه اضطرينا نخش مجلس النواب نطلب اعتمادات اضافيه، فتح اعتمادات اضافيه في الباب الثالث الفوائد، لان الفوائد تعدت اللي موجود في الموازنه، وابواب اخرى زي الباب الخامس وخلافه. ده معناه ايه؟ معناه ان ما كنتش عامل حسابي ان انا المصروف على الباب دوت هيصل الى انه حتى يتعدى اللي موجود في الموازنه، لكن حصل وكان له تاثير وكده. لكن مع كل دوت قدرنا الحمد لله رب العالمين نحقق المستهدفات ونمشي في الاتجاه. بقول انه الامانه تقتضي برضه ان نقول انه القياده السياسيه رئيس عبد الفتاح السيسي كان داعم قوي لانه الدوله تنبني صح، وان الاقتصاد حتى لو تحملنا الام شويه في الفتره دي بس نامن ماليه العمل بتاعنا. وانا بقول دايما لما بقرا ايوه ممكن الاسعار غاليه بس السلع مهم انها تكون موجوده، انها تكون متاحه حتى لو باسعار غاليه نتيجه الاجراءات الاقتصاديه، لكن هتبقى الامور اصعب لو رحت تجيب السلع ما فيهاش. فالحمد لله تخطينا المراحل ده واحنا بقينا في موقف الحمد لله رب العالمين افضل.